السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان، ذمة برقابكم، كل من يشارك هذا المنشور لكم اجر وثواب. من وراكم احنا ومن مشاركاتكم اجت هاي التبرعات اليوم ووصلت. طبعا خيتنا اليوم بعد السقف هذا تشيكو راح تشيلينه هذا المزين، جبنا لك سندويش، زين ولا؟ من اخوانك اهل التبرعات، جزاهم الله الف خير الجزاء. كل من باسمه، كل من تبرع، كل من ساهم، هذا بغراض مبرده، هسه مبرده غراض جتنا. شنو نطلب من عندكم اخوان؟ نطلب من عندكم اللي عنده غراض زايدة بالبيت، ما عندك غراض زايدة بالبيت تقدر شو تسوي؟ تقدر يعني على قولتهم تودي لك كم فلس نقدر نساعده. تعال خلينا نوريكم البيت. تعال شوف ابراهيم، هذا البيت باعونه محترق، وهذا هسه السقف كله بدلناه ان شاء الله. زين راح نبدله. تعال شوف، شوفوا البيت شلون محترق. اللي ما شافه قبل هسه هم راح يشوفه، هاي بالنهار عمي. زين لولا تعالوا شوفوا بعينكم. ابراهيم خلك وياي، تعال شنو هاي بيدك؟ هاي ورقة مال علاج، خمسة طالبين عليها 85,000 وهي بيتها محترق بالضبط. والله ما عندي، عملت حتى قاعد تصب جراحه علي. كان الدكاترة شنو كلها فلوس؟ الدكاترة وينهم؟ 85 انت ما يدرون بك. حتى لو اقرا تقول لي هاي مشكلتك. تقول لك هاي مشكلتك؟ مشكلتك. رئيس الوزراء رحمه ماكو، وزير الصحة عمي، هاي ناس ما عندها، الله وكيلكم ما عندها يا حكومتنا الرشيدة الملياريه، الموازنات وين هاي؟ 85,000 وهي بيتها محترق وعملية من هنا لهنا مشقوق. تعالوا خلينا نوريكم الفقير وين ينطويها بس. الفقير وين؟ الفقير وين؟ تعالوا هاي هذا هم خاف تقولون هذا السقف هسه زين ولا هذا؟ ها سندويش. الله يوفق الناس الخير، جزاكم الله الف خير، كل من ساهم وكل من ساعد. اخوان بس نريد منكم بعد تعرفون غراض مال البيت، بيت كامل هو، اللي عنده شيء، اي شيء عندك عمي، مكيف قديم، مكيف قديم، اي شيء عندك عمي جزاك الله الف خير. خلينا نوريكم بعض. والله شايل غراض وين؟ تعال ابراهيم وقف التصوير. يلا عمي هاي باعوا، هذا هم ابو الداينه جزاه الله الف خير، هم كانت كروته مع 30,000، هسه يمكن هم راح هم لو ياخذ لو ما ياخذ، جزاه الله الف خير، هم وقفوا ويانا. زين ولا باعوا عمي. والنعم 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 منك. هذا البيت كله سندويش ان شاء الله راح يصير. والنعم منكم خالد. طبعا هسه هواي ناس يقولوا لي ليش ما تبيع سيارتك وتساعد الناس؟ كان بيما نمشي، بيما نمشي، وهم ابشركم هم راح ابيعها، راح ابيعها والله راح ابيعها. هاي باعوا، كان بيما نمشي للوادي، بس يقولوا لي بيعها واشتري لك سيارة مشيتي. باعوا. تعال عمي يا ولد. هاي مبرده همه. تعال عمي، هاي مبرده وهاي بطاطين. اكو بنيه صغيرة خطيه، بنيه صغيرة قالت بطانيتها، قالت هاي ردت برا. عمي باعوا الانسانية وين؟ والله ناس فقره، والله اكو ناس فقره قاعد تساعد، والله اكو ناس يعني هو الكريم ترى لا تقول لي ما يكض لا غنى ولا فقر. وطبعا انا اقول لكم شغله، تجار الزبير ولا واحد، ولا واحد من تجار الزبير ساهم بهذا الموضوع، والله العظيم خايب باكر نقرا ويلفونك بجبن حتى تجوب ما بي. تبرع سوي لاخرتك خايب، لاخرتك سوي. ابراهيم بعد شو اقول لك؟ باع طفل تبرع ببطانيته وانت تجيب وتجمد بهالمليارات. تجارنا عمي حتى عمي الناشد الحرامية، مناشده للحراميه يساعدون هاي الناس الفقراء، مناشده شكو حرامي شريف، اكو حرامية بس ترى هو حرامي بس شريف، عنده غيره، عنده غيره. ساعدنا.